أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله تربة أرضنا بريقة بعضنا يشفى سقيمنا بإذن ربنا. تربة أرضنا بريقة بعضنا. اللهم رب الناس أذهب البأس اشف وأنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. امسح البأس رب الناس بيدك الشفاء لا كاشف له إلا أنت. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا شافي إلا أنت شفاء لا يغادر سقما. بسم الله أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. اللهم اشف سعدا اللهم اشف سعدا اللهم اشف سعدا. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. اللهم اشف عبدك ينكأ لك عدوا أو يمشي لك إلى صلاة. اللهم إن كان أجلي قد حضر فأرحني وإن كان متأخرا فارفعني وإن كان بلاء فصبرني. اللهم عافه أو اشفه. لا إله إلا الله والله أكبر. ولا إله إلا الله وحده ولا إله إلا الله وحده ولا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله له الملك وله الحمد. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد. الله يشفيك. بسم الله أرقيك. لا بأس طهور إن شاء الله كفارة وطهور. شفى الله سقمك وغفر ذنبك وعافاك في دينك وجسدك إلى مدة أجلك. بسم الله الرحمن الرحيم. أعيذك بالله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد من شر ما تجد. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. الحمد لله يرحمك الله يهديكم الله ويصلح بالكم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على كل حال. الحمد لله على كل حال.
يرحمك الله. يهديكم الله ويصلح بالكم. الحمد لله على كل حال. يرحمك الله يرحمك الله رحمكم الله. يهديكم الله ويصلح بالكم ويغفر الله لنا ولكم. يرحمنا الله وإياكم ويغفر لنا ولكم. يرحمك الله يغفر الله لنا ولكم. الحمد لله الذي جل لنا اليوم عافيته وجاء بالشمس من مطلعها. اللهم أصبحت أشهد لك بما شهدت به لنفسك وشهدت به ملائكتك وحملة عرشك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت القائم بالقسط. لا إله إلا أنت العزيز الحكيم. اكتب شهادتي بعد شهادة ملائكتك وأولي العلم. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك السلام. أسألك يا ذا الجلال والإكرام أن تستجيب لنا دعوتنا وأن تعطينا رغبتنا وأن تغنينا عمن أغنيته عنا من خلقك. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري وأصلح لي دنياي التي فيها معيشتي وأصلح لي آخرتي التي إليها منقلبي. الحمد لله الذي وهب لنا هذا اليوم وأقالنا فيه عثراتنا. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريعا غدقا مجللا سحا عاما طبقا دائما. اللهم على الضراب ومنابس الشجر وبطون الأودية. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع واسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم إنا كنا نتوسل إليك بنبينا صلى الله عليه وسلم فتسقينا وإنا نتوسل إليك بعم نبينا صلى الله عليه وسلم فاسقنا. اللهم اسقنا غيثا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اسق عبادك وبهيمتك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين لا إله إلا الله يفعل ما يريد اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء أنزل علينا الغيث واجعل ما أنزلت لنا قوة وبلاغا إلى حين أشهد أن الله على كل شيء قدير وأني عبد الله ورسوله اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا إجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا اللهم امنن علينا بمغفرتك ما قاربنا وإجابتك في سقيانا وسعة رزقنا أشهد أن الله على كل شيء قدير وأني عبد الله ورسوله اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا إجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا اللهم امنن علينا بمغفرتك ما قاربنا وإجابتك في سقيانا وسعة رزقنا ذكر الله بخير من ذكرني الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير اللهم إني أسألك بخير هذه السوق
وخير ما فيها، وأعوذ بك من شرها وشر ما فيها. اللهم إني أعوذ بك أن أصيب فيها يمينا فاجرة أو صفقة خاسرة. بسم الله تربة أرضنا بريقة بعضنا يشفى، سقيمنا بإذن ربنا تربة أرضنا بريقة بعضنا. اللهم رب الناس أذهب البأس اشف، وأنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. امسح البأس رب الناس بيدك الشفاء، لا كاشف له إلا أنت. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف، أنت الشافي لا شافي إلا أنت، شفاء لا يغادر سقما. بسم الله أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. اللهم اشف سعدا، اللهم اشف سعدا، اللهم اشف سعدا. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. اللهم اشف عبدك ينكأ لك عدوا أو يمشي لك إلى صلاة. اللهم إن كان أجلي قد حضر، اللهم إن كان أجلي قد حضر فأرحني، وإن كان متأخرا فارفعني، وإن كان بلاء فصبرني. اللهم عافه أو اشفه. لا إله إلا الله والله أكبر، ولا إله إلا الله وحده، ولا إله إلا الله وحده، ولا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله له الملك وله الحمد. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله أرقيك. لا بأس طهور إن شاء الله كفارة وطهور. شفى الله سقمك وغفر ذنبك وعافاك في دينك وجسدك إلى مدة أجلك. بسم الله الرحمن الرحيم. أعيذك بالله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، من شر ما تجد. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا.
الحمد لله يرحمك الله يهديكم الله ويصلح بالكم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على كل حال. الحمد لله على كل حال. يرحمك الله يهديكم الله ويصلح بالكم. الحمد لله على كل حال. يرحمك الله رحمكم الله. يهديكم الله ويصلح بالكم ويغفر الله لنا ولكم. يرحمنا الله وإياكم ويغفر لنا ولكم. يرحمك الله يغفر الله لنا ولكم. الحمد لله الذي جل لنا اليوم عافيته وجاء بالشمس من مطلعها. اللهم أصبحت أشهد لك بما شهدت به لنفسك وشهدت به ملائكتك وحملة عرشك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت القائم بالقسط. لا إله إلا أنت العزيز الحكيم. اكتب شهادتي بعد شهادة ملائكتك وأولي العلم. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك السلام. أسألك يا ذا الجلال والإكرام أن تستجيب لنا دعوتنا وأن تعطينا رغبتنا وأن تغنينا عمن أغنيته عنا من خلقك. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري وأصلح لي دنياي التي فيها معيشتي وأصلح لي آخرتي التي إليها منقلبي. الحمد لله الذي وهب لنا هذا اليوم وأقالنا فيه عثراتنا. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريعا غدقا مجللا سحا عاما طبقا دائما. اللهم على الضراب ومنابس الشجر وبطون الأودية. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع واسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم إنا كنا نتوسل إليك بنبينا صلى الله عليه وسلم فتسقينا وإنا نتوسل إليك بعم نبينا صلى الله عليه وسلم فاسقنا.
اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريعا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اسق عبادك وبهيمتك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. لا إله إلا الله يفعل ما يريد. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث واجعل ما أنزلت لنا قوة وبلاغا إلى حين. أشهد أن الله على كل شيء قدير وأني عبد الله ورسوله. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا إجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا. اللهم امنن علينا بمغفرتك ما قاربنا وإجابتك في سقيانا وسعة رزقنا. أشهد أن الله على كل شيء قدير وأني عبد الله ورسوله. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا إجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا. اللهم امنن علينا بمغفرتك ما قاربنا وإجابتك في سقيانا وسعة رزقنا. ذكر الله بخير من ذكرني الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له
له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك خير هذه السوق وخير ما فيها وأعوذ بك من شرها وشر ما فيها. اللهم إني أعوذ بك أن أصيب فيها يمينا فاجرة أو صفقة خاسرة.